في بالك تنجم تداوي في تونس من غير حتى فرنك كيف الناس اللي وراي الكل؟ تبعني باش نقول لك الحكاية كيفاش باش تصير، خاطر تنجم نهار تكون في الولاية نتاعك. تخيل قايمين 5 تاع الصباح باش يمشيوا البقعة ريفيه بعيدة على الاخر باش يعاونوا الناس انهم يداويوا بلاش. طلعنا في الكار تو، كما تشوفوا هذوما كل الطب اللي جاوا. باش نشوف في اخر فيديو تقريبا قداش من patient باش يداويو، lycée فرحات حشاد في بوعراد اللي تبعوا ولاية سليانه ولا رسميا سبيطار. شوفوا الكلهم طب. احنا تو في ال pharmacie يا جماعه، هذه كلها معناتها معمر بالتبرعات تاع الناس. كل patient يتعب بالعلاج نتاعو من الاول يعطيو الدواء نتاعو. دكتور، اعطينا فكرة وماشي وصغرنا ضيع معاك باش يعمل. الصغرون هذايا باش يمشي يعدي على عينيه تويك. اليوم جيت باش نعدي على عيني، والحمد لله مبادرة باهية طيبة نظيفة. معكم رئيس الجمعية رؤى قادري. اليوم جينا بأكثر من 15 اختصاص باش نعاونوا المتساكنين ببعرادة، وإن شاء الله نكملوا ال 24 ولاية. تو يا جماعة باش نجرب نعيش الدور نتاع المريض. صحة العامة لاباس نادية، OK. احسن حاجة في الحالة هذه هو التقويم. احنا تو في ال pharmacie يا جماعه، هذه كلها معناتها معمر بالتبرعات تاع الناس. كل patient يتعب بالعلاج نتاعو من الاول يعطيو الدواء نتاعو. توا ال4 تاع العشية والطب خدموا presque 8 سوايع كاملين، مازالت ساعة ونص ويكملوا يسكروا، ودخلوا اكثر من 500 patient، ومازالوا برشا ناس اللي برا يستناو، أما مستحيل يدخلوهم الكل، الله غالب خاطر الزحمة على الاخر، وهذيك طاقة لهم النجمة. وهذا شيء يفرح على الاخر انه فما شباب توانسة وفما طب توانسة يعملوا في حاجة تطوعية وبقلبهم باش يعاونوا الناس باللي.